اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ازيكم يا اخواتي وحبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عندنا روتين كده جامد وقوي جدا جدا النهارده من عند الطيور. هنأكل الطيور بتاعتنا ونطمن على كل حاجة موجودة معانا على السطح. كمان النهارده هندي كالسيوم للبطة اللي هي كانت بتبيض برشت، والحمد لله يعني هي تعتبر دلوقتي خفت. كنت اديتها 3 ايام من الدواء اللي هو تتراسكيلين، والحمد لله دلوقتي امورها تمام وزي الفل. بس هناخد كده نبذه سريعه مختصره على اللي هيحصل بقى في اثناء الفيديو. هنشوف الروم بتاعنا، هنشوف الوز الكبير، نطمن على كل حاجه موجوده معانا على السطح. النهارده لقيت الوزه بيضه. طبعا احنا امبارح شلنا البيض بتاع الوز علشان هي ما ترقدش، الوزه اللي كانت راقده على بيض الرومي، لكن برضه هي برضه رقدت. فطبعا هنشيل البيضه بقى من مكانها، مش هنخليها علشان ما ترقدش. نطمن على الفراخ البيضه بتاعتنا وكمان الفراخ البلدي. كام فرخه كده هنا وكام فرخه هنا، ان شاء الله باذن الله كده هنذبح من الفراخ البيضه، واقول لكم هنذبح قد ايه العدد وهنبقى كام فرخه. لقيت النهارده البطه اللي انا بعالج فيها بيضه. بصوا البيضه بتاعتها، طبعا هي بطه كانت اول مره تبيض معايا المره اللي عدت دي، تاني مره ليها شغل. فبصوا يعني البيضه بتاعتها حجمها صغير، لكن مش مهم ان هي حجم البيضه صغير، المهم ان هي خفت دلوقتي من الاسهالات ورجعت تبيض البيضه كامله كده وكويسه، والحمد لله اتحسنت دلوقتي خالص. مش فاضل بس اللي احنا النهارده هنديها بس الكالسيوم. طيب اوريكم طبعا الكالسيوم، واوريكم الدواء اللي انا مستخدماه، واقول لكم على كل التفاصيل. بس الاول كده نعمل الخلطه دي ونروح ناكل الوز بتاعنا. ما شاء الله كده تبارك الله عليه، بيحب طبعا الذره. يعني اي طيور تانية ما بتاكلش معايا الذره الحبة الكبيرة دي، انما الوز ما شاء الله تبارك الله عليه بياكلها. خلط لهم النهارده كده شوية ذره على شوية عيش مبلول، وهحط لهم كده ياكلوا لحد بقى ما نجيب البرسيم. الوز ما شاء الله تبارك الله عليه كده بياكل معايا اي حاجه وكل حاجه. يعني بص، يمكن كمان يختلف عن البط. البط ممكن ياكل اكل البيت، انما الوز لا. يعني ياكل العيش كده، ياكل الذره، ياكل العلف، ياكل البرسيم، ياكل كل حاجه ما شاء الله تبارك الله عليه. بقى لهم كمان يوم دلوقتي بطلعهم على السطح. فكرت ان اخليهم في الاوضه التانية مع الوز الكبير، لكن ما نفعش. يعني اول ما طلعت الوز الكبير كده ضربهم وموتهم، فرحت مرجعاهم تاني على طول. نستنى كده شوية بس، لأن طبعا المكان عندهم هنا مبلول جدا جدا، وأنا قاسمة الأوضة ما بينهم وما بين الرومي، فهم علشان كده طبعا المكان ضيق، والوز بيغرق مية كتير يعني، وبيشرب مية كتير وبيستحمى. فعلشان كده قاسمة المكان ما بينهم وما بين الرومي، فتقريبا كده ده. فممكن أشيل الحاجات اللي أنا قاسمة بيها المكان دي واخليهم كده مع بعض كلهم. يعني الرومي كده هيتأقلم مع الوز، يعني هيتعودوا على بعض كده يومين ويرجعوا ان شاء الله مفيش اي مشاكل، ما يضربوش بعض. البطة بتاعتنا مكملة بيضة اهي ما شاء الله تبارك الله عليها. صعب التربية في كل حاجة، صعب اني اربي نوعين من الطيور مع بعض، صعب اني اربي حاجات كبيرة مع حاجات صغيرة. يعني كل حاجة كده بتعذبنا على ما تتأقلم مع حاجة تانية. انا مش هينفع اقعد اعزل كل حاجه في مكان كده واعمل لها مكان صغير لوحدها. يعني الموضوع كده يبقى صعب عليا خالص. وانا كده هشيل الحاجات النهارده اللي انا حطاها. حتى الوز كده يدخل هنا عند الرومي وياكل الذره اللي هم منطورين بيها الدنيا كده، لان الرومي ما بيرضاش ياكل الذره، لان برضه ممكن تكون كده حبها كبير عليه فما يقدرش يبلعها يعني. انما غير كده برضه بياكل معايا كل حاجه، بياكل الذره العوجه، بياكل كمان كسر الفول، وياكل العلف، وياكلوا العيش المبلول، وبياكلوا اكل البيت. يعني الحلو في الروم ان هو زيه كده في تربيته زي الفراخ، بياكل معايا كل حاجه. بص البطه واقفه كده هناك بعيد ومحترمه النهارده، ما بتضربش فيهم. كانت امبارح بتضرب فيهم، النهارده بقى كده ساكته، وانا واقفه برضو جنبهم كده شويه علشان ياكلوا. بعد ما ياكلوا كده بسيبهم، لاني برضو خايفه ان هي تروح عند الاكل وتروحوا هم ايه يهربوا فما ياكلوش. فاستنى كده يخلصوا اكل، بعدين بقى هفتح كل الحاجات كده على بعضها، اشيل كل الحاجات اللي انا حطاها اسمى بيها المكان. هخلي بقى كده الوز مع الرومي مع البط مع كله في نفس المكان، هما تقريبا كده في نفس العمر، فان شاء الله كده يتأقلموا مع بعض يعني. بس اول ما اسيبهم كده مع بعض كلهم في نفس المكان لازم انزل مضاد حيوي علشان الاسهالات، علشان لو اي حاجه يعني تعبانه ما تعديش اختها. فان شاء الله باذن الله كده بكره انزل لهم مضاد حيوي. جينا بقى كده نطمن على الوز بتاعنا ما شاء الله تبارك الله عليه. الوز الصغير اهو حصل الوز الكبير، الله اكبر كده. ما بقوش يتفرقوا بس اللي هو باللون، يعني الوز الصغير بيبقى لونه فاتح كده شويه، الكبير بيبقى شكله كده غامق. الوزة بقى لقيتها راقدة النهاردة. طبعا كنت شلت البيض بتاع الوزة التانية اللي هي بتبيض علشان هي ما ترقدش، فالوزة راحت بضت لها اصلا في المكان اللي هي بترقد فيه. هناخد بس البيضة دلوقتي، والحمد لله ان هي ملهاش فترة يعني راقدة عليها، فمش هتبوظها ولا يجرى اي حاجة ان شاء الله. فناخد بقى البيضة كده ونشيلها علشان ما ترجعش هي ترقد. طبعا هي بيضة واحدة ترقد،
كذا بيضة ترقد، فاحنا نشيل اي بيض طالما خدنا بقى البيض من عند الوز او خدنا الكتاكيت الصغيرة، لان الوز كده حنين جدا جدا وحنيته دي بقى خربة الدنيا. ممكن تلاقي وزتين نايمين جنب بعض زي ما حد كان منكم بيسأل امبارح، عندي وزتين نايمين جنب بعض، واحدة يعني باين هي بيضة نايمة من الاول من بدري، يعني كان المفروض البيض بتاعها يطلع، والتانية مش عارفة ليها 10 ايام او حاجة زي كده، وناموا مع بعض في نفس المكان. مش مهم هي نايمة على ايه ولا هي راقدة على ايه، المهم ان هي تكون المكان يكون معزولين بقى الوزتين من بعض، ما يكونوش نايمين في نفس المكان في مكان واحد، كده البيض هيتهوى منهم وهيبوظ. لو ما قدرناش نعزلهم من بعض، يعني كل واحدة كده تستقر على البيض بتاعها في مكان كده، يبقى نغير بقى النظام خالص ونطلع واحدة من المكان اللي هي فيه الوز اصلا نهائي يعني انا حاطه كده عامله مكانين كده للوز، فلو بقى غلبوني ورقدوا هما الاتنين في مكان واحد، اخد واحده كده بالقفص بتاعها بالبيض بتاعها، انقلها واعزلها في مكان تاني خالص. او لو البيض بتاعهم عدده قليل، مثلا الوزة ممكن ترقد على 16 بيضة، 16 بيضة وكمان اكتر لو حابين يعني. فلو العدد بتاعهم مثلا 8 10 كده، يعني ممكن نجمع البيض كله ونرقد عليه وزة واحدة بس. طيب في بيض مثلا معانا من فترة وقرب يخرج، وبيض لسه له 10 ايام، عادي هيخرج اللي هو اللي من الاول هيطلع، والتاني بقى هتكمل عليه رقد الوزة، مش هتقوم ولا هتسيب اي بيض، طالما في اي بيض تحتها هتقعد راقدة ان شاء الله حتى شهر. يا رب كده اكون قدرت اوصل معلومة او افدتكم باي حاجة. جيت بقى هنا علشان ابص على الفراخ بتاعتي، ما شاء الله تبارك الله عليهم. دول بقى كده النهارده جايبه لهم الخلطه اللي اكل منها الوز والروم وكل حاجه معايا، اللي هي فيها شويه عيش وشويه ذره، شوية ذرة عويجة شوية ذرة صفراء، فيها حبة علف كده بسيطة جدا. ليه بقى؟ لأن النهاردة هذبحهم يعني، فأكلتهم النهاردة أصلا يعتبر ملهاش لازمة يعني، بأكلهم كده بس، اللي هو من باب إن احنا حرام مثلا نذبح الحاجة كده واحنا مش مأكلينها، لازم تكون واكلة كده وتكون شاربة، بس اللي هو مش أكل كتير برضه، علشان لما أجي أذبح الحاجة الفراخ مثلا أقدر أطلع الحصلة بتاعتها كده بكل سهولة. فحاطط لهم كده شوية الأكل اللي هم ما شاء الله تبارك الله عليهم بياكلوا معايا كل حاجة ومتعودين على كل حاجة اهو، الله اكبر. انزل لهم كده شويه ميه وهذبح ان شاء الله كده بعد المغرب، هخلي منهم 2 بس، همسك كده النهارده هم باقيين 6، همسك 4 منهم اذبحهم بعد الصلاه كده باذن الله، وخلي بقى 2 كان كده بقى يكونوا شدوا حيلهم كده شويه، ويخليهم بقى براحتهم. كمان لان في واحده فيهم حجمها ضعيف جدا يعني صغيره خالص اللي هي قدامنا دي، فخلي بقى كده واحده برضو معاها تاني علشان تونسها يعني. وكل ما يقعدوا اكتر كل ما حجمهم هيزيد معايا وكل ما يكبروا اكتر. ويعني بص والله عن تجربة برضه كنت باكلهم عيش يعني، وكنت مخليه قبل كده فراخ باكلها العيش على شوية علف بسيط جدا، انما يعني الفراخ بتكبر معايا لان هي خدت خلاص البروتين بتاعها من هي وصغيرة. اكلت الفراخ دول برضه كمان اهو، هرجع طبعا اجيب دلوقتي مية والف بيها على كل الطيور طبعا اسقيها. النهارده كده في حمامة جديدة بيضة اهي ما شاء الله تبارك الله، كل الحمام دلوقتي الله اكبر كده بايض معايا الحمد لله، يعني ربنا كده يكرمنا فيهم بس ويعوضنا كده خير طبعا بعد اللي حصل للحمام الفترة اللي عدت. طالما بقى خلاص ذبحنا الفراخ اللي هنا، هننضف كده المكان بإذن الله، لان طبعا قلة النظافة عند الحمام بتجيب الحشرات، فما نخليش بقى ان احنا المكان يقعد فترة طويلة، لان الحشرات طبعا بتنتشر اكتر حاجة في الصيف، واحنا خلاص دلوقتي داخلين على الحر. هنا بقى كده نبص بص على البط بتاعنا، وعايزين بقى النهاردة ندي الكالسيوم اللي انا قلتلكوا عليه. يعني كل الأدوية اللي أنا شغالة بيها للبط ده لحد دلوقتي تعتبر أدوية من الصيدلية البشري، ممكن نعالج بحاجات تانية يعني بديلة ممكن من الصيدلية البيطري، بس في ناس كتيرة منكم بتقول إن احنا مثلا بعيد عننا الصيدلية البيطري مش قريبة مننا، اللي أقرب مننا أو اللي جنبنا هو الصيدليات البشري، فعلشان كده بنلجأ للحاجات البشري، وبرضو يعني بتجيب نتيجة برضو أحسن والله من الحاجات اللي احنا ممكن نجيبها من عند البيطري، وده يمشي وده يمشي يعني هما الاتنين ينفعوا. المهم بقى هو ده الكالسيوم اللي انا هديه النهارده للبطتين، همسك البطتين كل واحده كده هديها حبايه النهارده او كبسوله من ده في بقها، اسمه ماكسيكال، اسمه ماكسيكال. فاللي حابب يصوره كده علشان نستعين بيه بعد ما عالجنا البط من الاسهال الاول، نرجع نديله الكالسيوم. مع ان بعد النتيجة اللي انا شايفاها النهاردة انا مش محتاجة اني ادي البط كالسيوم، لكن هديله لان البط ده مثلا بيبيض معايا من فترة
وعندي له زمان. انا قبل كده كانت البطه البيضه جالها كساح والله، وعالجتها بالكالسيوم ده اللي هو اللي انا النهارده اديهولهم يعني. بص لقيت البطه اللي احنا بنعالج فيها من الاسهالات اهي بيضه ما شاء الله تبارك الله. البيضه بتاعتها صغيره ومختلفه جدا عن البطه اللي هي بتبيض هنا. بس البطه دي مريحه كده بقالها يومين، مش عارفه ايه السبب، برضو خايفه منها. فانا هحط بقى هنا البيضه بتاعت البطه، وهنرجع القفص ده بقى كده في المكان اللي هي اختارته وباضت فيه، فتريحنا كده بقى. بحيث ان هي برضو لما تيجي ترقد هترقد بقى وتكون عازلة نفسها من البطة التانية. همسك دلوقتي بس البطتين، وكل بطة كده هديها كبسولة من الكالسيوم اللي انا وريته لكم. برضو بيتجاب من الصيدلية البشري. سعره يعني يعتبر مش غالي. نجيب شريط واحد كده يعني نظر للأدوية طبعا دلوقتي وللأسعار، حتى الأدوية بتاعة البيطري بقت غالية جدا. فأنا اديتهم كده كل واحدة كبسولة في بقها، وهرجع تاني بكرة إن شاء الله كل واحدة برضو كبسولة في بقها. البطة اللي هي كانت عندها إسهال هديها 3 مرات، إنما التانية اللي احنا بنديها كده يعني كوقاية علشان له فترة عندي هديها بس حبتين 2 بس. بس ما نكترش بقى أكتر من كده، لأن طبعا كتر الكالسيوم مش كويس. واي ادويه على العموم انا ما بديش الا بس هما 3 ايام بس، اي مكان اسهالات بقى كالسيوم فيتامينات هما 3 ايام بس لاي طيور. الطيور بقى اللي هي محتاجه ادويه، مش هدي طبعا ادويه برضو على طول عمال على بطال. طالما الطيور قدامي يعني كويسه خلاص ممكن ندي رافع مناعه، ممكن نعمل اكل كده ليهم يرفع مناعتهم. كله خير كده ان شاء الله باذن الله. هنا بقى نكون وصلنا لنهايه الفيديو، رب يكون الفيديو عجبكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.